حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله إلا الله. هو رحمن هو رحيم، هو الكريم هو العظيم. اغفر لنا يا ربنا، أنت الغفور الرحيم. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي